في قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. زين، تقولون لله يد ويد حقيقية، وابن عثيمين يقول يد حسية. بما أنها صفة حقيقية لله، فصفوا لنا يد الرب التي كانت فوق يد النبي والصحابة. صفوا لنا يد الرب التي كانت فوق يد النبي والصحابة. هل هي ملساء ذو شعر بيضاء سمراء فيها أصابع أو لا؟ الله يبارك فيكم إن شاء الله. أنت تعرف عقيدة أهل السنة والجماعة؟ نعم. والسؤال الثاني ما حكم والسؤال الثاني ما حكم البغوي والطبري والقرطبي عندما أولوا هذه الآية؟ تفضل الله يبارك فيك. نعم. الرجل يا اخوان يسأل عن عقيدة أهل السنة والجماعة، وطرح آية يقول: هل يد الله أصابع وسمراء بيضاء ما أدري إيش؟ أهل السنة والجماعة عقيدتهم في صفات الله سبحانه وتعالى إثبات المعنى ونفي الكيفية، أي نثبت لله سبحانه وتعالى كما في كتابه. تصغر إيه بس تعرف إن اللي معاك شيعي 12 ولا صرخي؟ لا من أستاذ خالد. صرخي. نعم أستاذ خالد. نعم ليس كيفية، كانت فوق يد النبي والصحابة، حقيقية كانت فوق يد النبي والصحابة. شلون ما عرفوها؟ أكيد حسوا بها وعرفوها. تمام. من قالوا حقيقية؟ انقلوا لنا من سنتكم وصف الصحابة والنبي لك. الله يبارك فيكم. من قال انها حقيقية؟ يا ضيف سكر المايك يا ضيف، الله يهديك. سألت خلاص، سكر المايك. نعم، بس خليني اوضح مسألة. الله يبارك فيكم. سكر المايك الله يهديك. عندنا السنة الحقيقية بس سكر المايك، وهي كانت فوق يد النبي، فانقلوا لنا من سنتكم الحقيقية تكرار القطعية. الكلام يا ضيف تكرار الكلام ترى من صفة الحمير. سكر المايك بس، الله يهديك. تفضل. لا، الرجل يا اخوان يقول ان حسية. من قال انها حسية؟ ابن عثيمين. من قال يا ضيف؟ ابن عثيمين. أين قال ابن عثيمين انها حسية؟ ابقوا يعني ان شاء الله. تمام. تمام ويا زميل انت عليك تسكر الماء يا ضيف الله يهديك. انت عليك تسكر الماء يا ضيف، الله يهديك. انت عليك تسكر المايك بس تجهز النص، تفتح المايك ايش تقول؟ السلام عليكم يا شباب، النص جاهز، احنا كله نسكت. ما تشوف السؤال في بالنا. سكر المايك الله يهديك. بس تكون جاهز قول جاهز. يلا. لا اله الا الله. ايش الهبل هذا؟ إذا سمحتوا عموما انا